ما الذي يجمع بين الراقصة شفيقة القبطية ومحمد رمضان؟ هناك أشياء كثيرة تجمع بينهما، منها الثراء الفاحش السريع واستعراض السطوة والمال والمقتنيات. فكانت شفيقة ترقص بكعب مصنوع من الذهب الخالص وتسقي خيولها شامبانيا. لكن تدور الأيام وينتهي الحال بها متسولة بشوارع القاهرة تبحث عن أكلة سمك. في شوارع القاهرة القديمة، وتحديداً في حي بولاق الشعبي داخل أحد الأزقة، ولدت فتاة فقيرة. والدها كان عازفاً بسيطاً، ووالدتها كانت تعمل خادمة. عاشت شفيقة في الهامش، وفي سن مبكرة فقدت شفيقة والديها، فذهبت وتعلمت الرقص من راقصة اسمها شوق، حتى قررت فجأة أن تختفي. وجن جنون عائلتها وبدأوا بالبحث عنها. وبعد 6 أشهر علمت الأسرة أن شفيقة تعمل راقصة بالوجه البحري، فأرسلوا إليها قسيساً من أصدقاء الأسرة لينصحها بالرجوع عن هذا المسلك، ولكنه فشل في إقناعها، فقررت العائلة بعدها التبرؤ منها. وكان ذلك عام 1872 ميلادياً تقريباً. رغم ذلك أطلقت على نفسها اسم شفيقة القبطية، واحترفت رقصة الشمعدان، والتف حولها عشرات المعجبين من الأثرياء، وكانت تتدفق أموالاً طائلة عليها عندما تبدأ بالرقص، حتى أنها كانت تستخدم 3 من الخدم لجمع المال. وقيل أن لا أحد بين الراقصات تمكنت من جمع هكذا أموال بهذه السرعة. كانت شفيقة تعرف كيف تخطف الأنظار، لم تكن الأجمل، لكنها كانت الأخطر. كانت ترقص وتغني بجرأة غير مسبوقة، تدخل قصور الباشوات وتخرج محمولة على الأكتاف وتغدق عليها الأموال. لكنها أيضاً كانت تهاجم وتشتم في الصحف، ويتهمها رجال الدين وآخرين بالفساد ويتمنون لها الجحيم. أصبحت شفيقة رمزاً لفتنة القاهرة، ثم ظهرت في ملابس مصنوعة من خيوط من الذهب مثل محمد رمضان، ولبست حذاء غطت كعبه طبقة من الذهب، وزينته بقطع من الماس الحقيقي. وصلت شهرة هذه الراقصة أن وضعت إحدى الشركات الفرنسية المختصة بأدوات الزينة صورتها على منتجات زجاجات عطر وعلب بودرة تحمل صورتها، فدارت في أنحاء العالم، وظهرت مناديل رأس عليها صورة شفيقة، ووصلت شهرتها إلى باريس. عاشت شفيقة في قصر صغير، وامتلكت 3 عربات فاخرة وعشرات من الخيل الأصيل. وكانت إذا خرجت صباحاً ركبت عربة، وإذا خرجت ظهراً ركبت الثانية، وإذا خرجت ليلاً في الصيف ركبت العربة الثالثة المكشوفة. وكل عربة منها يجرها 4 خيول، ويتقدمها 2 من السياس. كانت تعيش حياة جنونية، خمر، سهر، علاقات مضطربة، وقرارات غريبة. رافقت باشوات وسافرت مع فرق موسيقية. كانت تدفع مبالغ ضخمة فقط لتنتقم من راقصة أخرى، أو لتشتري مجوهرات لا ترتديها سوى مرة واحدة. ومن مظاهر الغنى التي كانت ظاهرة على شفيقة هو أنها كانت تستخدم طاقماً من الخدم الإيطاليين، وكانت تفصل لهم ملابس خاصة عند أشهر الخياطين، إضافة إلى امتلاكها صالوناً خاصاً بها في القطار. ومن عشاق شفيقة ثري كبير بلغ إعجابه بها أنه كان يأمر بفتح زجاجات الشمبانيا للخيل التي تجر عربة الست شفيقة القبطية. مع تقدم شفيقة بالسن بدأ عدد المعجبين يقل يوماً بعد يوم، حتى تقرب منها شاب يصغرها بسنوات كثيرة وأوهمها أنه يحبها، وبدأت بالصرف عليه حتى يحبها. فبدأت ثروتها بالتناقص يوماً بعد يوم، حتى قرر يوماً أن يتركها ويأخذ معه كل ما استطاع أخذه من المال. لم يبق لشفيقة شيء سوى المنزل الذي تسكن فيه، فأجرت بعض غرفه، حتى باعته بعد فترة واشترت محلاً لبيع الخمور. ولكنها اضطرت لبيعه إرضاءً لفتى جديد لم يلبث أن هجرها، فاضطرت للرقص بعد أن أصبحت كبيرة بالسن بمقابل مادي بسيط. ومع تقدم العمر بدأ الجمال يذبل، فخاب ضوء شفيقة القبطية،
وراحت تتسول في الطرق حتى أنها طلبت من سيدي درويش يوماً أن يعطيها ثمن وجبة سمك اشتهتها. وفي عام 1926 توفيت وهي تبلغ من العمر 75 عاماً، وقدم أحد أزواجها السابقين مالاً للحانوتي لدفنها. 100 سنة بعد شفيقة ولد شاب صعيدي اسمه محمد رمضان، ليس في حي بولاق بل في الجيزة، لكنه مثل شفيقة بدأ من الحضيض، أدوار صغيرة، شقاء، وأحلام كبيرة لا تتناسب مع ملامح البدايات. دخل عالم السينما من أبواب ضيقة، ثم فجر الشاشة في دور عبده موته، وبعدها أصبح الأسطورة حرفياً. سيارات فارهة، ذهب، أزياء فاخرة، حفلات خارجية، عروض استعراضية، لكنه أيضاً مثل شفيقة أثار جدلاً لا ينتهي. اتهموه بالترويج للعنف وإفساد الذوق العام وإهانة الفقراء الذين كان واحداً منهم، لكنه لم يتوقف، بل زاد من جرأته. رقص على المسرح وهو يرتدي قميصاً شفافاً مرصعاً بالذهب في حفل كوتشيلا، كأن شفيقة بعثت من جديد، ولكن بهيئة رجل. ما يجمع بين شفيقة ومحمد رمضان ليس الفن فقط، بل نمط الأسطورة المتكررة. إنسان فقير يصعد بسرعة، يتحدى المجتمع، يتحول إلى رمز، ثم يبدأ في الانهيار البطيء بسبب الغرور أو النسيان أو كره الناس. السؤال الآن: هل سيتكرر مشهد النهاية؟ هل يذبل النجم كما ذبلت الراقصة؟ هل المجد السريع لعنة أم نعمة؟ وهل الفن دائماً مرتبط بالفضيحة والتمرد؟ إذا أعجبتكم الحلقة لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب ومشاركتنا آراءكم في التعليقات.